Coach، واش خاصني نتريني؟ Coach، انا déjà فيا sciatique وقال لي الطبيب ما خاصنيش نتريني. خاصني نعرف بعدا الطبيعة ديال l'entraînement اللي غادي نترينيها. اول حاجة غادي نبعد من اي حاجة اللي فيها تنقاز واللي فيها le choc على ال colonne vertébrale. هذه الاولى، هذه من جهة. ثاني حاجة، اي حاجة اللي فيها la rotation ديال الظهر ديالي، عندك بحال الكره، تينيس، عندك fitness، عندك شي حاجة اللي فيها تنقاز على les steps، هادو كاملين خاصنا نيفيتيهم. Musculation، واش خاصني نترينيها coach؟ ممكن تريني، غير هي اي حاجة اللي libre اللي غادي نهز ونبقى le corps ديالي directement منو راسي ونبقى نتريني، هادوك خاصني ايفيتيهم. ثاني حاجة، ما خاصنيش ندير شي حوايج اللي déjà محني ب le corps ديالي ونبقى خدام. زائد الحاجة الثالثة اللي هي la charge اللي كتكون اكثر من القياس، اللي غادي نولي نحاول نجرتها بالظهر ديالي. اجيو معايا باش نعرفوا les exercices اللي خاصنا نديرو واللي خاصنا ايفيتيو. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Nope. Yep. Nope. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. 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 Yep.